السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم طريقتي في تحضير لي ساندويتش ديال البانيني. لهاد الوصفه كنحتاجو نص كيلو ديال دقيق الفورس، كنديروا معاه معلقه كبيره ديال الخميره وجوج معالق ديال الحليب نيدو ومعلقه مع مرش ديال السكر سنيده. وبالنسبه للملحه كتبقى على حساب الذوق، وواحد نص كاس ديال الزيت البلديه. ممكن نعوضوا زيت البلديه بشويه ديال الزيت الروميه مع واحد المعلقه كبيره ديال الزبده اللينه. كنخلطوا هاد المكونات ومن بعد كنبداو نضيفوا الماء، ولكن بالنيدو كيجيو احسن. كيجي هاد الخبز ديال الساندويتش اكثر طراوه وكيجي قطني بزاف. نتمنى انكم تجربوه، صراحه كيستحق التجربه. وكنضيفوا الماء بشويه بشويه وكيكون العجين خفيف شي شويه، وكندلكوه مزيان، كنعطيوه حقه في الدليك باش الوصفه يعني تنجح. خصو يتدلك مزيان حتى نحصلوا على واحد العجين اللي هو لين، القوام تيكون تيتلصق واحد شويه باش يجي خفيف. ومن بعد كنغطيوه بشي ميكا ونديروه في شي بلاصه دافيه حتى يتضاعف الحجم ديالو. ونمروا باش نصايبوا الحشوه. لهاد الحشوه كنحتاجوا نص كيلو ديال لادند، انا استعملت لادند، ممكن انكم تستعملوا صدر ديال الدجاج، ومعلقه صغيره ديال العطريه ديال الشاورما، والملحه كتبقى على حساب الذوق. وكنضيفوا كذلك شويه ديال الخرقوم وشويه ديال التحميره، ما كنكثروش، نص معلقه تقريبا. وكنضيفوا كذلك واحد معلقه كبيره ديال الخل، ممكن عصره ديال الليمون، ديال الليمون الحامض، يعني الحامض كما تنقولوا حنا المغاربه. ومن بعد كنمزجوا الخليط مزيان، كنمزجوا المكونات مزيان. وكنضيفوا كذلك واحد الفص ديال الثوم كنحكوه تنضيفو، كنت غنساه وتفكرته. ومن بعد كنخلط المكونات جيدا وكنغطيه حتى هو وكان من الافضل اننا نخليوه واحد المده اللي هي طويله، يعني نصايبوه بالليل وفي الصباح نستعملوه، او العكس نصايبوه في الصباح وفي الليل نستعملوه. الا ما كانش قد ما خليناه قد ما كان احسن. ومن بعد ما خمرات العجين، من بعد ما تضاعف الحجم ديال العجين عفوا، كنفرغوه من الهواء وكنصايبوا منه قريصه، يعني كنقطعوه كنصايبوا منه قريصات صغار. وبالنسبه للعدد اللي خرج ليا انا، خرجت ليا بالضبط 13 وحده. وكنبسطوه بحال هكا واحد شويه كيما تيبان لكم، كنعاودوا نجمعوه هكا باش كنعطيو ليه واحد القوام اللي هو يعني تيكون الداخل كيكون خفيف. فهمتوني؟ يعني كيكون خفيف، ما تيكونش مدقس. هذه الطريقه كتخلي العجين ديال عفوا الخبز ديال الساندويتش انه يجينا خفيف، يعني ما يجيناش مدقس. وكنصايبوه بحال هكا، كنستمروا بهذه الطريقه حتى كنصايبوا الكريات كاملين. هذا الخبز صراحه كيجي اقتصادي وسهل، وفي نفس الوقت كنضمنوا اشنو كناكلو، يعني بدون مواد حافظه، وكيجي زوين. واصلا وصراحه دغيا كيوجد، ما فيهش قوه تمارين وما فيهش قوه يعني بزاف ديال تكرفيس. وحتى الدراري الصغار تتعجبهم هاد الاكله بزاف. نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وإلا كنتو اول مره كتزوروا القناه، ما تنساونيش انكم ديروا لي ابوني وتخليو لي تعليق وكذلك جيم. وكنشكركم بزاف على المشاهده ديالكم والدعم ديالكم ليا. ومن بعد ما كنساليو القريصات عفوا كاملين، كنعاودو نقرصوه واحد شويه بحال هكا باش يجي شويه رقيق، حيت كما كنعرفوا الخبز ديال اللي كنصايبوا به الساندويتشات ديال البانيني، خص البابه ما تكونش بزاف، ديك البابه ديال الخبز ما تكونش كاينه، يعني ما تكونش بزاف كثيره. كنقرصوا واحد شويه بحال هكا. الا بغيتو انه يجي ارق كتزيدوا تقرصوا اكثر من هكا. ومن بعد كنقرصهم كاملين وكنخليهم عاوتاني يختمروا مره اخرى. وملي كيختمروا هاد المره كندهنهم بشويه ديال الحليب، كندهنهم مزيان بشويه ديال الحليب. ومن بعد كندخلهم الفران كيكون مسخن على درجه الحراره بحال كيما تنطيبوا الخبز عادي. كنشعل ليهم غير من التحت، وشويه ملي كيقربوا يعني صافي كيبان لينا التحت راه تحمر، كنطلعوهم من الفوق باش يتحمروا شويه. ومن بعد كنخرجوهم. وهنايا انا قطعت جوج بصلات كبار، قطعتهم شرائح كما كتشوفوا، وضفت شويه ديال الزيت وشويه ديال الملحه، وخليتهم يتقلاو واحد شويه حتى تيبان ليا البصله بدات كطيح، يعني بدات كتدبل واحد شويه. ومن بعد كنضيف داك لادند اللي رقدناه كنضيفو، وكنبقى نشحر شويه بشويه، يعني كنشحرو وكندير ليه الغلاقه باش يطيب حتى كيبان ليا، يعني كنقيس داك اللحم ديال داك لادند كيكون طايب، يعني صافي كيكون طايب. كنحيدو من فوق البوطه.
ونمروا باش نشارك معكم الطريقه ديالي في تحضير المايونيز كنحتاجو بيضه، الخل، وواحد الفرماجه. وبالنسبه للزيت كنحتاج ما يقارب ربع كاس ديال العنبه الا ربع، والملحه والابزار كذلك. اول حاجه كنبدا بها هي البيض، كندير البيض ومن بعدها كندير الفرماج الخل انا احتاجيت هنايا معلقه كبيره، 2 معالق كبار، عفوا 2 معالق كبار. وكنضيف الابزار، كنضيف الملحه كتبقى على حسب الذوق، وكنضيف شويه ديال الزيت. في هذه المرحله كنضيف غير شويه وكنبدا نخلط، وكندير الزيت خيط، يعني كنبدا نخلط وانا كنلوح الزيت شويه بشويه. كنتاسف هنايا ما بانش كيفاش كندير الزيت، المهم كنلوح يعني خيط بخيط، يعني كتكون شويه بشويه وانا كنخلط باش يطلع لي المايونيز هو هذاك. ومن بعد ما وجد المايونيز هذا هو الشكل ديالو. كنديروه في شي اناء، كنفرغوه في شي اناء وكنديروه في الثلاجه. نتمنى انكم تجربوه. صراحه هذه الوصفه ديال المايونيز كتجي ناجحه جدا كما كتشوفوا، بحال اللي كنشريوه، يعني بحال الجاهز، وما كتجيش فيه ريحه البيض نهائيا. ومن بعد كندوزو باش كنعمروا الساندويتشات ديالنا. هذا هو الخبز من بعد ما طاب. كنحلو بالمقص او بسكين عادي. وكنحتاجو في هذه المرحله كنحتاجو الخبز، عفوا كنحتاجو الفرماج ديال الساندويتش، وكذلك المطيشه اللي كنحيدوا ليها الزريعه ديالها. كناخذوا داك المايونيز اللي صايبنا. ممكن في هذه المرحله انكم تستعملوا، لو بغيتوش تستعملوا المايونيز تستعملوا لاصوص ديال الياغورت، مازال نشاركها معكم ان شاء الله في القناه. من بعد ما كندهنوا الخبز بالمايونيز كنديروا شويه ديال اللدند مع ديك البصله اللي شحرنا، ومن بعد كنديروا شرائح ديال المطيشه، ومن بعد في الفوق كاع تنديروا الفرماج ديال الساندويتش وكندوزوه في البانيني. وبصحه والراحه، ونتمنى انكم تجربوه، حيت الصراحه كيجي واحد الساندويتش ما شهيتكم فيه لذيذ بزاف. نتمنى انكم تجربوه. كيصلح الصراحه الوليدات بحال هكا مدرسه، كيصلح الخريجات في الصيف، هذه وقيته الربيع وقيته الخريجات والنزاه. نتمنى انكم تجربوه. وإلا كنتو اول مره كتزوروا القناه ما تنسوش انكم ديروا ابوني وتخليو لي تعليق، وكذلك انكم ديروا لي جيم. وما تنسوش انكم الى عجبكم المحتوى ديال القناه ديالي انكم تبارطاجيو لي القناه. وشكرا بزاف على المشاهده، وكنشكركم بزاف من قلبي على الدعم ديالكم. وكنستمروا بهذه الطريقه حتى كنساليو الكميه اللي عندنا كامله. هذا هو الشكل النهائي ديال لي ساندويتش ديالنا من بعد ما وجدوا. نتمنى انكم تجربوهم وينال الاعجاب ديالكم. ولا كنتوا اول مره كتزوروا القناه نتمنى انكم تشتركوا في القناه. والى فيديو قادم ان شاء الله.